يعني نقل كي اجتماعي بونلو جي حز نذكرن خلقي وهنك اجي هواسا وانسر هبو جي حز ذكرن هاي بو بي هاي بو تعجي وجابت هاي بو تجارة بو فروتني جانجية سيديها بأمدارن أمدوانسن وجرقا خليجي داكات المنطقة بري 11 أو شيء وجابوا كرين وفروتنا وانشي وخدي إجا يعني ما ده حبا خدي كر مثلا بينجي حبي إجا خدي كر وكرين وفروتن شيء عالم خرد فروشن وشيء يعني بيت سبب العالم.